يعني الامنيه بتاعتك شويه بضاعه صح؟ ان شاء الله. طب ثانيه واحده بقى، احنا بقى هنرن بس على الامنيه بس. الو. يلا يا باشا تعالى خش عليا. الامنيه بتاعتك داخل علينا هناك اهي. الحمد لله الحمد لله اه الحمد لله، شكرا شكرا بجد والله. بص بقى، وكمان ايه بقى في بتاع ده، لقيت عندك كراسي، وطبعا ده كتل ايوه عشان تعملي عليه شاي، ودي قهوه عشان انا بحب القهوه، هاجي اشرب من عندك القهوه. ان شاء الله. عايزين بقى ايه، ننزل الحاجه ديت، لابسك بقى معانا المايك ده اهو. انا اصلا مش مصدقه قلت ليه؟ مش مصدقه. بصي احنا ربنا دايما بيجعلنا اسباب لبعض. الحمد لله اللي عامل الحاجه ديت مش انا، الحمد انا لله. ربنا، الحمد لله واحنا اسباب لبعض. الحمد لله وربنا يجعلنا يا رب نكون اسباب للناس عشان ربنا يكرمنا. الحمد بتقول يا حاج؟ ربنا يقويك ويقدرك على فعل الخير اللي انت بتعمله. تسلم يا حاج، ربنا يخليك يا حاج. تستاهل كل حاجه. لله الحمد لله. انا ما كنتش مصدقه، قلت ليه؟ ما كنتش مصدقه بصراحه. بصراحه اه